احسن سكوتر تقدر تشري حاليا في 2024. رحبوا لي سيادنا بالسكوتر الجديد اللي معنا اليوم، اللي هو مصنع شركة الاوستين واللي السمية ديالو اوستين ST Max 200. هاد السكوتر اللي كيجينا بمواصفات خيالية ديال بصح، واللي شبيه ديال ياماها X Max اخر version ديالها، ونقدروا نقولوا عليها ال X Max ديال الدراوش. هاد الموتور اللي كيجينا ب éclairage full LED، design شبابي وخطير ديال بصح، فيه la version ديال l'ABS وفيه ال version اللي كتكون بلا ABS، والثمن ديالو ديال الدراوش، بحيث على انه ال version اللي بلا ABS دايرة غير 26900 درهم و900. اما بالنسبة لل version ديال l'ABS فراه زايد عليها شوية الثمن. شوفوا اللهم بارك ال coussin كيفاش مخدوم ومطوز ديال بصح، tableau digital كيطلع لك كاع les informations اللي تقدر تحتاج، vitesse، les tours، l'essence، chronométrage total، الساعة، check moteur، l'ABS وزيد وزيد. اما بالنسبة les commandes فراه فيه les commandes normales، klaxon، code de phares، هنا بلاصة ملي كتدخل الموني كما كتشوفوا، وهنايا ال coupe-courant وال quatre signal. اما بالنسبة لل coffre ديالو فراه فيه واحد ال coffre اللي كبير، ها هو ال coffre، اجي نكتشفوه جميع، coffre اللي تقدر تهز فيه داركم كاملة. بسم الله على بركة الله، نتيستيو هذا الموتور ونشوفوه علاش قاد في الطريق. والملاحظه هي على ان الركبة فيه مرتاحة كما كتشوفوا، على ان ال démarrage فيه smart، غير بهاد الساروت يكون في جيبك تقدر démarrer ال moteur ديالك. انا صويت اول حاجة ديال الموتور، دقه ديال 200 اللهم بارك، position de conduite بعدا مرتاحة، انا جالس مرتاح. الله يعاون. اول حاجة راني deux places معايا الدري صاحبي اللي كيصورني، غادي نوقفوا هنايا وغادي نتيستيو التقليعه ديالو. غادي تقليعه اللهم بارك ديال deux places، في واحد départ لي زويون، position de conduite مرتاحة، تقدر تطلق رجليك اولا تجمعهم بحال هكا اللي كاينه في T-Max ولا X Max وكاع les maxi scooters تقريبا. بالنسبة للموتور راه خفيف، ما كتحسش بالثقل ديالو. تيستيو عاوتاني ال freinage، حنا جايين مثلا واحد السرعة 60 وغادي نفرانيو، يا سلام. هادي la version اللي صاي كيما قلت لكم فيها l'ABS، عاد كاينه version اللي ما فيهاش l'ABS. الصويت ديالو ناضي اللهم بارك. بالنسبة لل consommation ديال هذا الموتور فراه ما تيكونسومي والو، نقدر نقول عليه غير تيشم l'essence، بحيث على انه كيكونسومي غير 3%. الجهد ديالو فيه 15 chevaux اللهم بارك. هنايا عندك فين تقدر تحط مثلا الايباد ديالك، ال USB فين تقدر تشارجي التليفون حتى هو، عاوتاني فين تقدر تحط المسائل ديالك الوريقات ولا شي حاجة اخرى. تيستيوه دابا وسط الزحام ونشوفوا la maniabilité ديالو. انا deux places كما قلت لكم، اللهم بارك، تيدخل وسط الزحام مزيان. تحياتي. او هنا فين كينفع الموطور يكون maniable اللهم بارك، زوين ونص وسط المدينة. الله يحفظك. سمح لنا، الله يحفظك، تحياتي. الشباب هانيه، الله يحفظك، تحية للوليدات. الحاجة اللي عجبتني بزاف واللي عملية دابا هي démarrage smart، بلا ما تبقى تجي وتدور contact وداك الشيء، غير يكون الساروت جيبك كتجي كديماري normal. بخصوص بحال دابا المدن اللي كيكونوا عامرين بحال هكا، الطوموبيل مابقاتش خدامه، خاص ضروري شي سكوتر اللي يكون بحال هكا permis من هانيت تقدر تسافر به. مثلا الا بغيتي دار شي خريجة فيها شي 100 كيلومتر ولا 200 فراه تمشي وانت مهني، والجهد اللي فيه معقول ديال 200 راه تقدر تبدا به كاول موطور. واخا تكون يلاه دوزتي ال permis وما كتعرفش تسوق الموطور مزيان، فراه هذا الموطور غادي يجيك ساهل في السوقان، حيت لانه ما فيه les vitesses لا والو، فيه غير كسيري وفراني، ديك فرانات في اليد ما كاين لا embrayage لا والو، يعني ساهل ساهل في السوقان. اي واحد عنده ال permis يقدر يسوق هذا الموطور عادي، ما غاديش يلقى صعوبة. الموطور ديال الاستعمالات اليومية اللي تقدر تستعملو مثلا في المدينة وتستعملو حتى في طريق طويلة كما قلت لكم. زيد عليها الحاجة الزوينة باش كيكون عندك moteur permis تقدر تدخل به l'autoroute وكلشي. بالنسبة للطريق الا بغيت تحل بلاصة l'essence كترجع هنا للوسط كتحل هادي غير بالبوطونه، داكشي كامل ساهل. نقلعو دابا بالموطور ديالنا. Suspension ديالو مزيانه، ما كتحس لا ب les dos d'âne لا بحفاي لا بوالو. كنحاول ديما في test ride ديالي نذكر لكم كاع هادشي حيت هادشي راه مهم. هانتوما مثلا كنطلع فوق dos d'âne بخير ما كنحسش بها، الجهد ديالو راه معقول بالنسبة لل 200 راه مخير. عجبني بزاف مقارنة مع الثمن والجهد وال consommation وكلشي. كما قلت لكم في بداية الفيديو سماكس ديال الدراوش. ثم اللهم بارك، دغيا تي lancer 93 easy. Top speed ديالو غادي يكون واحد اكثر من 120 130 كيلومتر في الساعة. حتى الا شديتي به مثلا l'autoroute وبغيتي تمشي صافي شي بلاصة تقدر تمشي بديك 100 110 والموطور مفول، يعني باقل من 3 المليون غادي تشري موطور بحال هكا راه مخير. هذا هو ال plan اخوت، حتى هنا نكون وصلنا la fin ديال هاد la vidéo. نتمنى la vidéo تكون عجباتكم، نكون عند حسن الظن ديالكم كالعادة. تحياتي لكم السوبر بايكر وتشوز.